اوكي، السلام عليكم. اليوم راح نبدأ محاضرة جديدة ونبدأ اليوم بالسباينال كورد أو الحبل الشوكي. بداية بالشكل الخارجي أو الشكل الظاهري للسباينال كورد. مثل ما انتم عارفين الأوريجين تبعها مبدأها يبدأ من يبدأ كاستمرارية أو كcontinuation of the medulla oblongata ويستمر حتى ينتهي damn. السلام عليكم. نبدأ اليوم بمحاضرة جديدة وبتخص الحبل الشوكي أو the spinal cord. نبدأ بفكرة عامة عن الحبل الشوكي. نبدأ بالبداية الأوريجين تبعها أو منبعها من مين يبدأ كاستمرارية أو as a continuation of the medulla oblongata ويستمر إلى حوالي الفقرة اللمبر القطنية الأولى إلى نهاية الفقرة القطنية الأولى. وهذا يهمنا لما بناخذ عينة من ال cerebrospinal fluid زي ما حكينا من قبل. بيمر كيف ما انتم شايفين بيمر داخل الفرتيبرال كانال، يعني قناة العمود الفقري. القناة موجودة بين يعني في منتصف الفقرات. وزي ما انتم شايفين في عدد من ال cervical spinal nerves بيطلع وthoracic lumbar وsacral. بالنسبة للspinal cord نجد انها بتغطي نفس البرين مثل ما كان عندنا الأغشية اللي بتغطي البرين، المننجيز أو السحايا اللي بتغطي البرين. بنجد نفس السحايا بتستمر على طول الحبل الشوكي. فنجد ان طبعا اول اقرب شيء هو البيا ماتر ويليه الاراكنويد ماتر وثم اخر شيء الدورا ماتر. وحاجه ثانيه بنشوف هنا السباينال نيرفز اللي هي التقاء للانتيريور والبوستيريور روتس، سباينال روتس بتلتقي بتكون لنا سباينال نيرف اللي هي نيرف ميكس نيرف او عصب مختلط بين ألياف حسية وألياف حركية. أوكي، هنا بس واخذين أكثر من مقطع حابين نبين لكم الاختلافات اللي بتصير على طول الحبل الشوكي. يعني بنشوف إن هي في مستوى السيرفيكال أو في مستوى الفقرات العنقية تختلف على حسب مستواها بالعنق. مثلا هذا في السيرفيكال سيجمنت الثالثة أو مقطع عند الثالث، وهنا عند السادس بنشوف كل ما ينزل بتتغير شكلها. طبعا بنلاحظ إنها عندنا هنا lateral columns بتختلف على حسب شو بيعطي. next هنا thoracic segments، اللمبر طبعا والساكرال. لاحظوا إنه في البداية بتكون بيضاوية الشكل وبعدين بتصير مدورة إلى حد ما. غير ذلك نجد ان المسارات او السبل اللي بتمشي فيها اللي ماشيه فيها بتختلف على حسب المستوى. ما راح نحكي عنها واجد توا لعندما ناخذ بالتفصيل السبل المختلفه اللي نازله وطالعه من السباينال كورد. اوكي، مثل ما انتم عارفين من قبل السباينال كورد او الحبل الشوكي بتكون من جراي ماتر، ماده رماديه او ماده سنجابيه، والوايت ماتر المادة البيضاء. طبعا المادة البيضاء ليش بيضاء؟ لأنها بتشيل ألياف، يعني بتكون مليانة ألياف نيرف فايبرز، والنيرف فايبرز زي ما أنتم عارفين بتكون مغطية بالمايلين، والمايلين هذا هو اللي بيكسبق لون الأبيض. بينما الجراي ماتر لونها جراي، لونها سنجابي أو رمادي، لأنها بتشيل النيرف سيل بوديز، يعني أجسام الخلايا العصبية، فبتكون رمادية اللون، يعني ما بيها مادة المايلين. أوكي، حنحكي شوي عن المادة السنجابية تبع الحبل الشوكي. مثل ما أنتم شايفين قدامكم، نرجع شوية. مثل ما أنتم شايفين قدامكم المادة السنجابية عادة بتكون على شكل حرف ال H،
بيتكون من أكثر من كولوم، يعني بينقسموه لأعمدة مختلفة. عمود أمامي سنجابي أو anterior gray column، عندنا posterior gray column، وعندنا lateral أو وحشي. بتختلف اللاترال أنها مش موجودة بكل السيجمنتس المختلفة. نجد في بداية الأمر بالنسبة للانتيريور اللي أنتم شايفين الكولوم الأمامي أو العمود السنجابي الأمامي، الجزء الميديال الأكثر للداخل نجد أنها بتحمل muscles of the neck, trunk and intercostal. بينما لو دخلنا central نجد أنها السيرفيكال للدايافراغمك، ويعني للحجاب الحاجز، وللنواة التابعة للحجاب الحاجز. نجد أيضا بتغذي sternocleidomastoid trapezius muscles عن طريق الأكسسوري نيوكليوس أو النواة اللاحقة. next عندنا اللاترال. إيش اللاترال لهالشيء؟ الانتيريور أو الجزء اللاترال، الجزء الوحشي من الانتيريور gray column. نجد اللمبوساكرال نيوكليوس اللي هي حتعطي بتواجد داخلها أجسام الخلايا العصبية اللي بتغذي اللمز أو الأطراف في المنطقة القطنية والعجزية. next عندنا posterior gray column. طبعا كقاعدة عامة احنا الأشياء الأمامية الانتيريور، أنا قلبت لكم الانتيريور عادة بيكون حركي، بينما البوستيريور بيكون حسي. تمام؟ فبالنسبة للبوستيريور اللي موجود هنا بالأعلى نجد أنها فيها 4 مجموعات مختلفة. 2 بتمشي على طول، و2 بتمشي just يعني للثراسك. طبعا هالمجموعات عندنا سبستانسيا جيلاتينوسا اللي لها علاقة بالألم وبالتمبرتشر، بالحرارة، الحس بالحرارة واللمس. عندنا النيوكليوس دورساليس أو النواة الظهرية، وهي بتواجد بس من تقريبا السيجمنت الثامنة لحتى القطنية العنقية الثامنة لحتى القطنية الرابعة أو الثالثة، يعني الثالثة رابعة مش ثابت. طبعا عندنا النيوكليوس بروبريوس والافرنت نيوكليوس. next عندنا آخر شيء اللاترال عندنا اللاترال جراي هورن. طبعا اللاترال جراي هورن هذا مش موجود على جميع المستويات. نجد انها عادة بتكون موجودة من T1 من الثراسك او الصدري الاول لحتى اللمبر الثاني او الثالث، يعني من الصدري الاول لحتى القطني الثاني او الثالث. وهي بتحمل البريغانجليونيك sympathetic fibers، يعني البريغانجليونيك الودية. اوكي. بعدين عندنا هنا في من لقدام ومن خلف، مو مبين كثير هنا، بس في المادة الرمادية يوجد زي التقاطع، يعني تضارب أو تقاطع نيرفز مختلفة لما بتتحرك، يعني أكزون بيمشي من جهة للثانية بتعمل حاجة اسمها commissure which is actually the crossing over of neurons، وبالعربي يعرف بالسوار. فهنا لأنها بالمادة الرمادية بنقول عليها grey commissure أو سوار سنجابي. next عندنا الآخر شيء اللي هو central canal اللي موجود في المنتصف. طبعا السنترال كانال بيشيل داخله بيوجد cerebrospinal fluid، بيبدأ بدايتها من الكودال هاف of the medulla oblongata، يعني يبدأ فوق من الميدولا oblongata وبينزل حتى يوصل لآخر الvertebral canal عند الكونس ميدولارس، تنتفخ بتكون التيرمينال ventricle، بتكون كأنها ventricle آخر موجود في آخر قناة الحبل الشوكي. أوكي، هذا فكرة عامة عن الجراي ماتر. next حنحكوا عن الوايت ماتر أو المادة البيضاء. طبعا مثل ما أنتم شايفين بسبب الجراي ماتر يمكن أن نحن نقسم الوايت ماتر إلى anterior white columns
إلى lateral white columns و posterior white columns. بس لأسباب يعني هذا بس باش نعرفوا الاتجاهات ومواقع التراكس المختلفة، بس الأهم بالنسبة لنا ترتيبها من ناحية التراكس، السبل، سواء كانت صاعدة ولا نازلة. تمام. وهنا عندنا رسمة مبين قدامنا السبل المختلفة اللي موجودة داخل السباينال كورد، يعني الاسندنج والديسندنج تراكس of the spinal cord. على يمين الشاشة عندنا الاسندنج تراكس، سبل صاعدة، يعني بالمنطق لو انت عندك اعصاب بادية من الاطراف ومتجهة الى اعلى الى السنترال نيرفس سيستم، اكيد حتكون حسية لانها بتاخذ معلومات من المحيط او من الاطراف وبتشيلها للسنترال نيرفس سيستم. اوكي، عشان هيك الاسندنج دائما ما يكون سنسوري، بينما الموتور العكس، السبل الحركيه انت بتفكر في الحركه قبل ما تسويها، فبيبدا من فوق، يبدا فوق من البرين وبينزل الامر الى تحت، فبيكون سبل نازله او descending tracks. الاسندنج تراكس او السنسوري تراكس موجوده على يمين الشاشه، والديسندنج تراكس موجوده على يسار الشاشه. تمام. مثل ما انتم شايفين حنبدا نحن اول شيء بالاسندنج وبالسنسوري. فهيك باختصار اللي مبين قدامكم ايش بنشوف؟ بنشوف البوستيريور كولوم او العمود الخلفي. من ايش بيها العمود الخلفي؟ طبعا العمود الخلفي purely sensory، فمش حنشوف فيها الا ascending tracks، مش حنشوف فيها الا سبل صاعده لانها حسيه بالكامل. ايش بنشوف؟ بنشوف الفاسيلس جراسيلس يعني رشيقه او graceful يعني، يعني الحزمه الرشيقه، والفاسيلس كيونيتس الحزمه الاسفنجيه. تمام. هذوما اول اثنين لهم علاقه بال position sensation. Next عندنا ال posterior spinal cerebral tract أو السبيل الشوكي المخيخي الخلفي، وبعدين عندنا ال anterior spinal cerebellar tract اللي هو السبيل الشوكي المخيخي الأمامي. Next هنا عندنا spinal thalamic، من اسم spinal thalamic حيكون شوكي ثالاموس مهادي. ننتقل إلى الجهة الثانية أو الموتور تراكس، السبل الحركية. أول واحد عندنا الكورتيكو سباينال، عندنا اثنين كورتيكو سباينال، عندنا lateral cortical spinal وعندنا الانتيريور مش مبين للأسف عندنا هنا، ولكن في الواقع عندنا anterior cortical spinal يفترض انه يكون median او yes مكتوب. تمام، اعذروني. lateral cortical spinal والanterior cortical spinal اللي هي من اسمها cortical spinal، يعني من cortex للسباين، من قشرة للحبل الشوكي، فيكون اسمه سبيل قشري شوكي، يا اما وحشي lateral يا اما medial يعني او anterior في الحالة هذه أمامي. تمام. next عندنا الروبرو سباينال. الروبرو من الأحمر، هذا من منطقة بالريد برين بالميد برين، هنحكي عنها في محاضرة قادمة، اليوم بس أعرفوا اسمه. روبرو سباينال يعني من الحمراء، المنطقة الحمراء إلى الحبل الشوكي، فيعرف بالسبيل الحمراوي الشوكي. next عندنا الريتيكولو سباينال، lateral reticular spinal. reticular من مادة ال reticular formation. What else? Reticular spinal. Let's see. Vestibular spinal من الفستيبيول اللي هو الدهليز اللي موجود داخل الأذن الداخلية إلى السباين، إلى الحبل الشوكي، فبيكون سبيل الدهليز الشوكي. بعدين التكتو سباينال من التكتم، فمن التكتم إلى السباين.
وهذا طبعا الميديان فيشر موجود على أغلب طول السباينال كورد. اوكي، خلينا نحكي توا بالتفصيل شوية عن ال ascending tracks of the spinal cord. اوكي، بالنسبة لل ascending track عندنا أول شيء التراكس اللي بتحمل الألم والحرارة، أو the tracks carrying pain and temperature، اللي هو ال lateral spinal thalamic tract. ال lateral spinal thalamic tract اللي احنا شفناه، تمام، اللي هو نفسه ال posterior spinal thalamic tract. next عندنا ال anterior spinal thalamic tract اللي بتشيل معنا ال light touch، الحس واللمس، حاسة اللمس والضغط. بعدين عندنا discriminative touch اللي هو قدرة الجلد أنها بتعرف على أكثر من نقطة تلامس في نفس المنطقة. والvibration، إحساس بالاهتزاز. والproprioception اللي هو الإحساس بمكانية المفصل. هذين الأحاسيس بتنشال عن طريق ال posterior right column أو العمود الخلفي الأبيض. next عندنا muscle joint sensation، وهذين بتوصل للcerebellum. عندنا ال posterior spinal cerebellar وال anterior spinal cerebellar. وبعدين عندنا كوكتيل مختلف، أكثر من واحد حنحكي عنه. spinal بس باختصار هو ال spinal tactile، spinal reticular، و spinal olivary، وكل واحدة حنحكي عنها بعد شوي. بداية بالspinal thalamic tracts. طبعا لما حكينا عن الspinal thalamic tracts قلنا إن في two different spinal thalamic، واحدة lateral وواحدة anterior. اللاترال هو اللي بيشيل لنا حاسة الألم والحرارة، والانتيريور هو اللي بيشيل other sensations مثل ال light touch والpressure. تمام، ايش بنشوف هنا؟ طبعا تبدأ احنا قلنا من أنا للأسف ما ذكرت من شوي. لما ننظر لقطاع في السباينال كورد نجد ان في روت يطلع من فوق من الخلف، وفي روت يطلع من لقدام. طبعا احنا قلنا كل شيء، خلينا نرجع بس one of the earlier slides. yes. طبعا قلنا ان كل شيء يطلع من الخلف بيكون حسي، وكل شيء يطلع من الامام بيكون حركي. فنجد انه بيطلع اثنين روت، واحدة posterior root، واحدة anterior root، واحدة جذر خلفي، واحدة جذر أمامي، بتلتقي مع بعض وبتكون لنا spinal nerve. طبعا قلنا اللي بالخلف بيكون حسي، من الأمام حركي. لما يتحدن مع بعض بتكون spinal nerve ناتج عن اتحادهم spinal nerve mixed، يعني مختلط، بيكون مختلط بين الأعصاب حسية وأعصاب حركية. أنا بس حابة نوريكم حاجة هنا. في bulge، يعني في انتفاخ في ال posterior root of the spinal nerve، في الجذر الخلفي. هذا الانتفاخ اسمه posterior root ganglion. posterior root ganglion. طبعا ganglion هو ما نطلق عليه أي تجمع من الأجسام الخلايا العصبية، أو it's a collection of neuron cell bodies خارج الجهاز العصبي المركزي، تسمى ganglion أو عقدة. وطبعا posterior root لأنها قاعدة في ال posterior root. خلينا نرجع للسلايد اللي كنا بيه. تمام، ليش نبي نحكي عن ال dorsal ganglion؟ لأن ال first order nerve، يعني لما نحن نحكي عن أي انتقال nerve impulse هنحكي عنها من اتجاه المنبع إلى الهدف، يعني بنهاية بيبدأ من وين إلى وين. أول عصب بيطلع منها nerve impulse بيكون ال first order neuron، أو العصب الرتبة الأولى يعني، وبعدين ثانية وثالثة، عادة ما يفوتش الثلاثة. فهناخذ كل واحدة وين مكانها. فلما نحكي عن spinal thalamic pathway، سواء كان anterior spinal thalamic أو كان lateral spinal thalamic،
في الحالتين العصب الأول في المسار هذا السبيل، وين حيكون البادي متاعها أو جسم الخلية بتكون في البوستيريور روت جانجليا، بيعطي تو أكسونز. واحدة أكسون هتمشي للطرف للجلد للريسبتورز لمستقبلات الألم أو الحرارة والحاجات الثانية اللي بتشيلها الانتيريور واللاترال سباينال ثالاميك. والأكسون الثاني حيمشي للسباينال كورد، حيرجع لجراي ماتر سباينال كورد ويعمل synapses مع the second order neuron. The body of the second order neuron مثل ما انتم شايفين موجود في ال posterior horn of the gray matter. يعني قلنا ال gray matter هو اللي بيشيل ال nerve bodies، أجسام الخلايا العصبية بتكون في المادة السنجابية. هنا تعمل crossing في الكومشر اللي حكينا عليه من بدري، السوار اللي حكينا عليه، لأن في أشياء بتخطم بتقاطع إلى الاتجاه المضاد. وبعدين طبعا كل واحدة على حسب مسارها، لو كانت anterior spinal thalamic يعني لو كانت لل light touch والpressure حيمشي إلى الأمام ويصعد معها، ولو كانت للبين والتمبرتشر للألم والحرارة حتمشي لللاترال spinal thalamic وحتصعد حتى توصل للثالاموس. وين في الثالاموس حتوصل هنحكوا عن المهد أو الثالاموس في محاضرة بروحها. فيها بالنسبة للثالاموس إلها أكثر من نوع. السنسيشنز اللي بتجمعهم اللاترال spinal thalamic والanterior spinal thalamic بتروح على نواة تعرف بالventral أو ventrolateral posterior nucleus. ومنها هنا نجد في الثالاموس يوجد السيل بوديز للثالث نيورون والنيورون الأخير لحتى توصلها للبرايمري somatosensory area في الكورتكس، وهيك الواحد بيكون واعي ويحس أو يفطن للألم أو الحرارة. نعود على السريع مسار spinal thalamic pathway أو مسار سبيل الشوكي المهادي. طبعا شوكي مهادي لأنها تبدأ بالنخاع الشوكي وينتهي بالمهاد. هو في الواقع يبدأ في الأطراف، ولكن يلا من ناحية السنترال نيرفس سيستم أهم معالمها. قلنا يبدأ axon the first neuron عند الريسبتورز، بتوصل للفيرست نيورون بالسكند نيورون في posterior horn of the gray matter، تعمل crossing to the other side، تصعد كlateral وanterior spinal thalamic tract حتى توصل إلى الثالاموس، وفي الثالاموس تعمل آخر سينابس وتخرج ثالث عصب وتعطي axons للمناطق الحسية اللي موجودة في السيربو كورتكس. تمام، هذا بالنسبة للأول. هو الأول والثاني سبل من السبل الصاعدة في الجهاز العصبي المركزي أو في الحبل الشوكي. next عندنا البوستيريور كولوم. البوستيريور كولوم تتكون من two different tracks actually، ولكن مسارهم تقريبا واحد. عندنا الفاسيكولس كورسيلس وفاسيكولس كيونيتس. طبعا الفاسيكولس كورسيلس اللي موجود في الميديال بارتس هي اللي حتكون مسؤولة عن البوزيشن sensation والdiscriminative touch والvibration للنصف الأسفل من الجسم. يعني بالنسبة للجراسيل فاسيكولس أو فاسيكولس جراسيلس والفاسيكولس كينيتس، نجد أن اللي موجود بالداخل الرشيقة، الحزمة الرشيقة بتكون مسؤولة على البروبريوسبشن والفايبريشن للlower limbs لأسفل الجذع للأطراف السفلية، بينما الكيونيت فاسيكولس أو الفاسيكولس كيونيتس اللي هو الحزمة الإسفنجية بتكون مسؤولة عن الupper limbs. فعشان هيك بنجد بعد مستوى معين في أسفل السباينال كولوم نجد إن الفاسيكولس كيونيتس بتختفي أو الحزمة الإسفنجية بتختفي، إنه خلص اختفى الذرعان، ما حيكون مش محتاج يعني من وين حيطلع هو. هنجد بس مثلا هنا مثل ما أنتم شايفين باللامبر اريا
نجد بس الفاسيلس جراسيلس ولا نجد الفاسيلس كيونيكس. يعني الحزمة الرشيقة هي اللي حتكون موجودة في الجزء السفلي من السباينال كورد من الحبل الشوكي. تمام. اوكي، عودة إلى المسار. طبعا بما أن نحن هنحكي عن الإحساس، بما أن نحن نحكي عن السنسيشن، فحيكون بدايتها من الريسبتورز اللي موجودة في الأطراف، سواء كانت الأطراف العلوية في حالة الحزمة الإسفنجية أو الأطراف السفلية كما هو الحال في الحزمة الرشيقة. تيجي الأكسونز، وطبعا مثل ما أنتم شايفين قلنا جميع الأحاسيس، جميع السنسوري نيرفز حيكون النيرف بادي تبعها للأول نيورون للفيرست أوردر نيورون بتكون في posterior ganglion، تيجي على الوايت ماتر تبعها وبتصعد on the same side. هذه حاجة مهمة أن تعرفوا أي التراكس، أي السبل بتعمل كروس أوفر، بتعمل تقاطع، وأي بتصعد على نفس الجهة. والتقاطع هذا وين بيصير؟ يعني على أي مستوى؟ اللي الماضية شفنا إنها بتصير على نفس مستوى الليفل تبع النيرف، يعني بتصير على نفس المستوى، بتصير تقطع على الجهة الثانية مباشرة، بتصير كروس أوفر مباشرة. بينما البوستيريور كولم الزوز سواء كان كيونيتس ولا فيسيكيولس، نجد إن الزوز بتصعد على نفس الجهة وبعدين تعمل كروس أوفر وين؟ في منطقة الميدولا. ومن اللي يعمل كروس أوفر؟ هذه another important point. يعني الفيرست أوردر نيورون تصعد مثل ما هي، السكند أوردر نيورون هي اللي حتدير لنا الكروس أوفر مثل ما أنتم شايفين. عندنا the two nuclei, the gracilis nucleus والcunate nucleus، تعمل decussation في الميدولا وبتصعد للثالاموس، ومن الثالاموس بتعطي للprimary somatosensory area of the cerebral cortex. تمام؟ Okay, the next. بالنسبة لي the next path اللي هنحكي عنها هو muscle joint pathways للcerebellum. وعندنا زوز، عندنا anterior spinal cerebellar وعندنا posterior spinal cerebellar. هنبدأ أول شيء بالposterior، نحاول نجزئوها نبسطوا الموضوع. هنبدأ أول شيء بالposterior spinal cerebellar. طبعا الأكسونز اللي بتدخل السباينال كورد من posterior ganglion زي ما شفنا في الحالات السابقة، قلنا تجي من الأطراف، موجودة هنا في posterior ganglion. الأكسون تبعها بتعمل synapses مع نيوكليس موجود في الجراي ماتر. هنا لها اسم خاص ولازم تحفظوه، اسمه النيوكليس دورساليس أو الكلارك كولم. تمام؟ بالنسبة لي the second order neurons تدخل للوايت كولم في نفس الجهة وتصعد لفوق باسم posterior spinal cerebellar tract وتوصل لعند الميدولا اوبلانجاتا. اوكي؟ نعاود من جديد. بدينا برا عند الريسبتورز، برا جينا عملنا synapses هنا في الجراي ماتر مع في النيوكليس دورساليس، بعدين ركبنا وصعدنا posterior spinal cerebellar tract. تمام. تو posterior spinal cerebellar tract بيوصل للميدولا، ايش بيصير؟ لما يوصل للميدولا وين posterior؟ تمام. بيوصل للميدولا بيدخل عن طريق الانفيريور cerebellar peduncles. البيدونكلز هذول روابط تربط بين السيربيلم المخيخ وبين البرين ستام. إلها ثلاث مستويات مختلفة، ثلاث بيدونكلز مختلفة، عندنا السوبيريور، عندنا الميدل والانفيريور. الانفيريور بيدخل منها التراك أو السكند second order neuron تبع posterior spinal cerebellar tract مثل ما انتم شايفين. يعني بدينا برا third، بدينا برا، جينا للdorsal ganglion، كونا هنا the second، هذا هو second nerve، صعد إلى أعلى
وعطى ودخل للسيربيلم عن طريق الانفيريور cerebral peduncle وانتهت عند السيربيلر كورتكس. تمام؟ يعني احنا عندنا two nerves في السباين البوستيريور سباين سيربيلر تراكت. الاولى بدات من الاولى البادي تبعها موجوده في ال posterior ganglia، والثانيه موجوده في النيوكليوس دورساليس. طبعا اللي موجوده في النيوكليوس دورساليس حتستمر حتى تصل الى السيربيلر كورتكس، الى قشره المخيخ. هذا بالنسبه للبوستيريور سباينوس سيربيلر فايبرز. طبعا هي بتحصل على معلومات من العضلات المختلفه من المسلز سبندلز والتندن اورجنز والجوينت ريسبتورز اللي موجوده بالترونك وباللور ليمز، يعني بالجذع بالاطراف السفليه، وبتوصل هالمعلومات للسيربيلم لحتى بعدين السيربيلم بتنسق في حركه الاطراف وفي الحفاظ، لانه هذا له علاقه بالترانك، هذه اللي بتجيب معلومات من الجذع، فحيكون لها دور مهم في الحفاظ على البوستشر، على القوام على القوام او البوستشر. next عندنا الانتيريور سباينال سيربيلر. طبعا الاكسونز بنفس الكيفيه من البوستيريور جانجليون تدخل وتعمل سينابسس مع النيورون الثاني في النيوكليوس دورساليس. بس في الحاله هذه بالنسبه للانتيريور سيربيلر سباينر على عكس الخلفي، البوستيريور قلنا بيطلع فوق على طول، اما الانتيريور فاغلبها بتعمل كروس اوفر واسنس في الجهه المقابله، في الجهه المقابله من السباينال كورد، مثل تعمل كروس اوفر وبتنتقل فوق وتوصل للسوبيريور سيربيلر peduncle، تعطي برانش ل the same side cortex of the cerebellum، وبعدين تعمل كروس اوفر على مستوى cerebellar فوق، وتعطي على الجهتين. يعني بالنسبه posterior قلنا عطت على جهه واحده، اما الباثوي anterior فتعطي جهتين، تعطي لل ipsilateral side وللcontralateral side. هذا بالنسبه للspinal cerebellar pathway. next باختصار الspinal reticular و هذين other ascending pathways بسيطات نقدر نعرفهم من اسمهم. اول واحد عندنا الspinal reticular، طبعا spine حبل شوكي، الريتيكولم هو الريتيكولار فورميشن. الريتيكولار فورميشن ماده موجوده في مناطق مختلفه من البونز والميدولا والميدبرين، ولها علاقه بمستوى الوعي. فنجد ان هذين التراكس بتخش مع lateral spinal thalamic tract، بس ما does not cross over to the other side، يعني ما يعمل تقاطع للجهة المقابلة. next عندنا الspinal tactile. بالنسبة للspinal tactile let's see، طبعا بيجي لأنه حسي بيجي من posterior ganglion، بيدخل على الجري ماتر، بيعمل سينابسس عند الجري ماتر. شوفوا معايا، ركزوا معايا اللون الأحمر، هذا هو السباينال تاكتل. عند الجري ماتر بيعمل كروس اوفر للجهة المقابلة وبيصعد بالقرب من اللاترال سباينال ثالاميك تراك حتى يوصل للسوبيريور كوليكولس الموجود بالممبرين. ويعتقد ان السباينال تاكتل، طبعا احنا عارفين ان السوبيريور كوليكولس لها علاقه بالنظر ولها علاقه بالعصب البصري الثالث، فهذا السبيل له علاقه بالسباينال فيجوال ريفلكسز او ردود فعل السباينال يعني العمود الفقري او الحبل الشوكي بالرؤيه. يعني هذه اللي تخلي العين والراس تتحرك مع بعض لما تدور صوت ستيميوس، يعني لما يتبع ستيميوس، لما حد يسمع شيء او يشوف
حاجة شابة تجبد عينه، تلقائي نجد كريفلكس رد فعل بيتحرك his head with it، فسبب ذلك هو spinal tactile tract. آخر شيء عندنا spinal olivary اللي موجود قدامكم باللون الأزرق. تمام. طبعا spinal olivary من الأوليفز اللي موجودة في الميدولا أوبلونجاتا، في أجسام زيتونية ما هي بيضاوية الشكل موجودة في الميدولا أوبلونجاتا. فهذه واخذة اسمها منها. نجد أن الأكسونز نفس الكيفية، بيجي من posterior ganglion بينتهي في second root neuron موجودة في posterior gray matter. الأكسونز تبع هذه النيورونز قاطع للجهة المقابلة مثل ما انتم شايفين هنا، وبتصعد ك spinal olivary tract، وهالتراك موجود بين الوايت ماتر، موجود في الوايت ماتر بين عند نقطة تلاقي الانتيريور واللاترال كولوم. قلنا في عمود أمامي وعمود وحشي وعمود خلفي، هذا جاية في المنطقة المنتصف بين العمود الخلفي العمود الأمامي والعمود الوحشي للمادة البيضاء اللي موجودة بالحبل الشوكي. بالنسبة للسكند اوردر نيورونز اللي حكينا عنها اللي بتصعد، تنتهي في منطقة الانفيريور اوليفاري نيوكلي اللي موجودة في الميدولا اوبلونجاتا، يعني في النواة الزيتونية اللي موجودة بالميدولا اوبلونجاتا. هنا تتواجد مجموعة من من النيورونز اللي هم حيكونوا third order، وهنا من جديد بتعمل كروس للميد لاين ويدخل إلى السيربيلم عن طريق الانفيريور سيربيلر بيدانكل مثل ما أنتم شايفين. يعني هذا بيعمل دبل كروس، أول شيء على مستوى العصب نفسه أو مستوى التراك نفسه، وبعدين فوق عند في الانفيريور اوليفاري نيوكليس في الميدولا اوبلونجاتا بتعمل كروس من جديد، فيرجع لنفس الجهة اللي بدأ منها للسيربل كورتكس أو لقشرة الكورتكس في نفس الجهة أو الابسيلاترال سايت. طبعا السباينال اوليفاري تراك أهميته أنها بتنقل معلومات للسيربيلم من الكوتينيوس بروبريوسبتيف أورجنز، يعني بتشيل الأحاسيس البروبريوسبشن إلى السيربيلم. اوكي، هيك بنكون خلصنا ال descending tracks او ال sensory tracks اللي موجودة في السباينال كورد، السبل الحسية. والآن ننتقل إلى موضوع آخر وهو السبل الصاعدة والسبل الحركية. اوكي، خليني بس قبل ما ندوي نفس الطريقة عندها 3 neurons first order second order و third order. اوكي، الفيرست اوردر لان نحن قلنا هذا حركيه وحركه واعيه، يعني حركه اراديه. مشكلهم بس ايش بنشوف؟ نجد ان اول نيورون يبدا من وين؟ يبدا من السيربل كورتكس وتنزل للثاني نيورون، وعاده بيكون انترنانكيال نيورون، يعني بيكون بالانتيريور جراي كولوم of the spinal cord. واخر شيء اخر نيورون بيكون موجود داخل الانتيريور جراي كولوم برضو بس في مستوى lower. اوكي، فيعرف lower motor neuron، وهذا مهم بعدين كلينيكيا بيقسموا الاصابات المختلفه للنيرف سيستم الى upper motor neuron lesions و lower motor neuron lesions، بس ما حنحكي عنها توا. خلينا نحكي عن أول سبل اللي هي الكورتيكال سباينال. طبعا عندنا زوز كورتيكال سباينال، عندنا lateral cortical spinal وعندنا anterior cortical spinal. اوكي، بالنسبة للكورتيكال سباينال بيبدأ الأكسونز، بيبدأ النيرفز من pyramidal cells اللي موجودة في الطبقة الخامسة. هنا عندنا cerebral cortex.
لها أكثر. طبعا الكورتكس فيها أكثر من طبقة. البيراميدال سيلز وبيراميد يعني هرمية، ومن هنا بيجي الاسم الثاني للكورتيكوسباينال تراكت وهو البيراميدال تراك أو السبيل الهرمي. بيجي بداية من السيربرال كورتكس من مناطق مختلفة من السيربرال كورتكس. يعني في يعتقد انه تقريبا 1/3 يعني ثلث منها بتجي من البرايمري موتور، ثلثها بيجي من السكندري موتور، وثلثها بيجي من البرايتال لوبز. يعني مش شرط الموتور اللي موجود بالفرونتال، لا بيجي برضه من البرايتال لوبز. اوكي. بنجد ان الفايبرز تتجمع مع بعض وبتكون حاجه تعرف بالكورونا رادياتا. كورونا يعني تاج، رادياتا يعني راديانت او مشع. لما نحكي عن البرين لقدام هنحكي اكثر في الموضوع. بيلتم مع بعض وبينزل. هنا عندنا الانترنال كابسول، في إلها anterior limb و posterior limb. نجد ان cortical spinal بيطلع من البوستيريور، بينزل عبر البوستيريور limb of the internal capsule، مثل ما هذا internal capsule بيطلع من البوستيريور limb. هذا حيبان اكثر لو خذينا مقطع مختلف مش تاجي، وانما لو خذيناها اكسيال، لو خذيت مقطع من البرين بهذا الطريقه حيبان الانترنال كابسول لها posterior limb والها anterior limb. مش حنحكي واجد عن الانترنال كابسول لان هذا توبيك بروحه، بس نجد ان في تقسيم على طول الانترنال كابسول بيختلف. منطقه الجينو الركبه، المنطقه الاماميه عن الخلفيه، بحيث نوعيه الفايبرز اللي بتشيلها، مش نوعيه وانما لوين توصل. يعني من cervical parts يعني الجينو عاده بالcervical parts of the body، بينما البوستيريور parts لها علاقه بالlower limb وحركه اللور limb. بتستمر تنزل أو بتنزل على البيدونكيولاي تبع هذا طبعا السيريبرال بيدونكلز اللي موجودة بالبرين ستام، بتمر من خلالها الكورتيكوسباينال تراكت، ألياف الكورتيكوسباينال تراكت، تنزل إلى طبعا البونز والميدولا. عند الميدولا بتتكون هو فوق عند الترانسفيرس في البونز، فوق في البونز it breaks up، يعني انتوا شايفين مجانس إلى حد ما، وبعدين تتدخل معها transverse pontocerebellar fibers فتنقطع، ولكن بتنزل من جديد لما توصل للميدولا اوبلونجاتا، بتجمع من جديد وبتعمل انتفاخ يعرف بالبيراميد. ومن هنا جت اسم من الجسم هذا اللي يعرف بالهرم وبالبيراميد جاء الاسم الثاني اللي هو البيراميدال تراك او السبيل الهرمي. عند مستوى البيراميدز بعض منها بتعمل كروس، يعني جماعة اللاترال كورتكس كروس اوفر، بينما الانتيريور بتستمر. وهالكروس اوفر مهم ويعرف بالديكسيشن of the medulla أو decussation of the pyramids. يعني احنا اللي عندنا ماشيين كلها نفس المسار. عند البيراميد بتنقسم جزء كروس اوفر تصبح اللاترال كورتيكال سباينال، وجزء تستمر تنزل وتعطينا الانتيريور كورتيكال سباينال. اوكي. مع ذلك نجد في الأخير الفايبرز هذه بتعمل كروس في الميد لاين وترمينيت في الانتيريور great column of the spinal cord في cervical upper thoracic region. يعني anterior cortical spinal لها علاقة أكثر بمنطقة العنقية والمنطقة الصدرية العلوية. أوكي. أهميتها طبعا أكيد الحركة وفي الرابid skill movements والدقة، يعطي دقة في voluntary movements، agility in voluntary movements. هذا بالنسبة للcorticospinal both corticospinal باختصار. next عندنا الreticulospinal، طبعا بتكون من الreticular formation للspine. اوكي. طبعا الباديز تبعها بتكون located in multiple let me see.
يعني بتكون متواجد في أكثر من مكان، لأن الريتيكولار فورميشن في حد ذاتها متواجد في أكثر من مكان، ولكن أغلبها بيجي من منطقة البونز. تعطي برانشز تنزل في الحبل الشوكي بدون ما تعمل كروس، وهذا الأكسونز اللي بتعطيه هي اللي بتكون لنا البونتر ريتيكولار تراك. والجزء اللي بيطلع من المدلة بتعطينا المدلري ريتيكولار سباينال تراك. تمام، لأن زي ما قلنا الريتيكولار فورميشن موجود في أكثر مكان، موجود في المدلة، موجود في البونز، فبتعطينا تراكس مختلفة. طبعا مجموعة التراكس اللي موجودة هنا اللي قلنا بتخرج هذا منطقة البونز اللي بتنزل من البونز، تنزل خلال الانتيريور وايت كولوم، بينما تبع الميدولا اوبلونجاتا بتنزل في اللاترال وايت كولوم. Both sets of these fibers enter the gray matter و facilitate inhibit، يعني تعمل يا اما facilitation يا اما تحفيز يا اما تثبيط للموتور نيورونز الفا وجاما. بذلك بتأثر على أو إلها influence، إلها تأثير على الvoluntary movements والريفلكس، يعني إلها تأثير على الحركات الإرادية وعلى ردود الفعل أو الريفلكس activity. بالإضافة إلى ذلك نجد أن جزء منها بتشيل معها autonomic nervous system fibers، يعني بتشيل معها ألياف الجهاز العصبي اللا إرادي الأوتونوميك. فبذلك نجد أن هذا التراك الريتيكولار سباينال تراك بتعطي سبيل لحتى يتصل الهايبوثالاموس أو تحت المهاد مع السمباثيتك أو الفلو، مع السمباثيتك مع الاوت فلو الودي، فبتكون طريقة إنها هي بتعدلها بالطريقة هذه يعني. اوكي، نكست عندنا التكتوم سباينال. من اسمها التكتوم، اسم اخر للكوليكولاي اللي موجوده بالميد برين. وقلنا طبعا السوبيريور كوليكولاي لها علاقه بالبصر وبالعصب البصري العصب القهفي الثالث اللي هو العصب البصري، بينما الانفيريور كوليكولاي مش هنحكي عنها حاليا. تكتو سباينال تراك طبعا بيطلع من السوبيريور كوليكولس وبتعمل كروس اوفر مثل ما انتم شايفين، وبتنزل في البرين ستام قريب من الميديال لونجيتودينال فيسيكولس، وينتهي نهايتها في الابر سيرفيكال سيجمنتس. اهميتها ايش؟ انها بتعطي reflex postural movement in response to visual stimuli، يعني بتعطي reflex حركه البوستر والرقبة مع التحفيز البصري. next عندنا الروبرو سباينال. روبرو طبعا قلنا من الريد نيوكليوس اللي موجودة في الميد برين، اللي موجودة في منطقة التكتوم اللي داخل الميد برين على مستوى السوبيريور كوليكولس. بينزل الاكسونز لهذه النيورونز، بتقطع الخط المنتصف عند مستوى النيوكليوس وينزل ك روبر سباينال تراك عبر البونز والميدولا اوبلونجاتا، وبعدين آخر شيء بتنتهي بسينابسينج مع الانترنوكال نيورونز اللي موجودة في الانتيريور gray column of the cord. اوكي، vestibular spinal. احنا قربنا نخلص vestibule من اسمه vestibular spinal. vestibule اللي هو الدهليز اللي موجود بالأذن الداخلية. spinal من الحبل الشوكي. طبعا النيوكلاي تبع الفستيبيول موجودة داخل البونز والميدولا اوبلونجاتا مثل ما انتم شايفين. هذا الفستيبيولر نيوكليوس مبين قدامكم، وموجودة تحت the floor of the fourth ventricle، يعني تحت قاع أو أرضية البطين الرابع. vestibular nuclei تستقبل afferent fibers من ال inner ear من الأذن الداخلية عبر الفستيبيولر مثل ما انتم شايفين. هذا هو الإيفرنت،
بتجيبها معلومات من الأذن الداخلية تيجي للنيوكليس، وداخلها بيطلع ال vestibular spinal tract. The tract descends uncrossed through the medulla على طول مثل ما انتم شايفين هذا هو التراك اللي نحكي عنها. طبعا السكند نيورون تنتهي وين؟ مثل ما انتم شايفين هنا تنتهي في الجراي ماتر، في الانترنونكل نيورونز اللي موجوده في الجراي ماتر، واهميتها في انها بتساعد على التوازن، بتساعد على النشاط الاكستنسور ماسلز، العضلات، لحتى يتحافظ على توازن الجسم. اوكي، هيك بنكون خلصنا اهم التراكس، ما حكينا عنهم كلهم بس قلنا اهم شيء كلينيكلي، بس تذكير بالسنسوري التراكس، السبل الحسيه والسبل الموتور موجود قدامكم. آخر شيء بس حابة نحكي عنها قبل ما نخف المحاضرة اللي هو الريفلكس ارك، اللي هو حلقة الريفلكس اللي هو رد الفعل. يعني مثل انتم عارفين الني جيرك ريفلكس لما الواحد بيفحص الركبة أو عادة للأعصاب لما بيحفظ أعصاب الأرجل أو lower limbs، بيشوف رد فعل بيخبط على الركبة وبتنط الرجل لقدام. اوكي، هذا اسمه الريفلكس. فنحن بنفهم توا كيف بتمر الريفلكس في السباينال كورد لحتى تصير وهذا ارك يعني مش دائرة، يعني قوس، فهذا قوس الحركة الانعكاسية. فلحتى تصير حركة استجابة أو انعكاس، يعني رد فعل، لابد يكون في حلقة كاملة، لابد تكون القوس كامل. من إيش تتكون القوس؟ أول شيء هي ليست حلقة، هي قوس، لأنها ما بتنتهي في نفس النقطة، يعني تبدأ تخيل القوس كأنها مايل على جنب هنا. أوكي، أول شيء لتكوين هذا القوس لازم يكون عندنا مستقبل، يعني لازم يكون عندنا عضو أو sensory receptor، مستقبلات حسية لحتى يستقبل البوتنشل. next لازم يكون عندنا sensory neuron لحتى اوكي احنا هنا حسيناها، بس لحتى يوصل للجهاز العصبي لازم يكون في sensory neuron. بعدين طبعا عندنا interneurons موجودة بيناتهم naturally، ويمكن نعتبر المنطقة هذه integrating center اللي هو region داخل، يعني منطقة داخل السنترال نيرفس سيستم، يمكن انها يصير فيها تبادل المعلومة بين الافرنت والافرنت، بين المستقبل والوارد والمستفعل. فهنا نشوف بعدين عندنا موتور نيورون اللي هو حيكون الافرنت، اللي هو حيكون الافكتور، هو اللي حيكون العصفور المستفعل. واخر شيء عندنا الافكتور اورجن اللي هو حيكون يا اما عضله يا اما جلاند، يعني يا اما غده اللي حتعطي ريسبونس لها السنسوري انبوت اللي حصلناها. وهيك نجد ان الردود الفعل او الحركات المنعكسه بتصير بسرعه هائله بلمح البصر بدون ما حتى الواحد يفكر فيها، لانها ببساطه ما لها شغله فيها الكورتكس. يعني انت بتسويها رغما عنك، مثل ما لما تلمس شيء ساخن وبتشيل يدك بدون ما تفطن، او قبل حتى لا تفطن ان هي حاميه وساخنه. هذه هي فكره الريفلكس. هيك بنكون خلصنا اهم العناوين.